السلام عليكم بنات، كي دايرة؟ لاباس عليكم؟ نتمنى يا ربي تكونوا على خير وبخير. نتوما كتشاهدوا معايا هذا الفيديو. اليوم جيت نتشارك معكم رفيسه بمناسبة النص ديال رمضان. ضروري حنا العادة ديالنا والتقاليد نهار النص ديال النص في رمضان كنديروا الرفيسه، واليوم قلت غادا نديرها ونشاركها مع المشاهدين. كما كتشوفوا معايا هنا عندي واحد الدجاجة وبصله مشلضاها، وهنايا عندي العدس والحلبه. هنايا عندي واحد ربيطه ديال الربيع، ما كنقطعش الربيع في الرفيسه، راه كلشي عارفه، غير كتربطيه. وهنايا جوج تومات كتخليهم كيف ما هما. هنايا عاد عندي كاس نص زيت العود والنص زيت المائدة عادي. هذه هي العطريه باش غادا نعطر الرفيسه. عندي هنايا سميتو، عندي هنايا سكينجبير، الخرقوم عارق، الملحة، الابزار، جوج دويمات ديال الزعفران، وواحد ضامه ديال السمن. ما عنديش السمن، بدلته غير بضامه ديال السمن، وغنشارك معكم حتى الاخر. هذه هي الطنجره فاش غادا نطيب الرفيسه. صافي غنحط هكا عليها البصيله اللي شلطت كاملة. ما كتكونش البصله مشلطه، كتكون غير مديره، تكون غير مقطعناها غير هكايا غليظة، كتبغي باش تبقى باينة في المرقه ديالكم. ودابا غادا ندير طويمه ديال الزعفران ضروري هكايا باش هي ضامه ديال البنه. والعطريه راه واخا تكبيها ماشي مشكل. هذا هو كاس ديال الزيت. دابا غادا نزيد واحد جوج كيسان ديال الماء وغادا نحطها تشحر شوية، ومن بعد نشارك معكم داكشي. هانتوما البنات، هذه هي العجينة باش غادا نشارك معكم الرفيسه. عجنتها بالطحين وشوية ديال الفينو وشوية ديال الملحة، صافي غير الطحين الفينو الملحة، واخا تعجنوها غير بالماء بارد ماشي مشكل. المهم عجنتها مزيان تترخفت، يعني كتاخذ حقها في العجينة. ودابا غادا نقطعها كاملة على واحد الحجم اللي هو صغير، ونولي نتشارك معكم ان شاء الله. هانتوما البنات، هذه هي العجينة ملي قطعتها كاملة صغيرة على هذا الحجم. ملي نبغي نورقها ان شاء الله غادا نتشاركها معكم. ودابا غادا ندوز باش نمرق الطنجره. هانتوما صافي ملي كطيح البصله ما غاداش تبان لكم مع سميتو، خليت حتى تشحرت البصله مزيان وطاحت ما بقاتش هكاك. ودابا هي غادا سخنت ليها الماء، طيبت المقراش. ضروري الرفيسه ديالكم مع كنصور غير بوحدي سمحوا لي. دابا غادا نمرقها، نعطيها الماء ديالها الكافي. ضروري طيبوا الماء، ديروش الماء بارد. صافي ودابا غادا نمشي نزيد داك العدس. نتوما دابا غادا نزيد هاد العدس والحلبه حتى كتمرقوا عاد كتزيدوهم. نتوما العدس والحلبه، العدس هو اللي كثير، الحلبة كديروا واحد الكمية اللي هي قليله. ودابا غادا نزيد هاد جوج رويصات ديال الثومه وقبيطه د الربيع، غادا نزيدهم بحال هكايا. صافي دابا غادا نخليها تاخذ حقها في الطياب، وغادا نمشي باش نخليها طيب، وغادا نمشي باش نقطع داك نورق المسمن. هانتوما البنات، انا بديت كنورق معكم الرفيسه اللي تشاركت معكم. تورقوها بهذه الطريقة، كتبقاو تورقوا كتبان لكم العجينة ديالكم طرقات العجينة وكديروها. ولا بانت لكم ورقاش تقدروا تورقوهم نتوما هنايا في المقله، تبقاو بحال هكايا تجبدوا فيها. صافي حتى كتولي رقيقه، غير تحطوا وتقلبوا تحطوا وتقلبوا. دابا نعاود معكم وحيده. بحال هكايا ساهله، ماشي شي حاجة اللي هي صعيبة. هي تورقات. دابا غنهزها وغنكمل نزيد نورقها هنايا معكم. تبقاو بحال هكا بهاد الطريقة. صافي غير. كتقادوها بحال هكايا هكا وصافي كتقلبوا، يعني ما تخليوهاش تحمر ولا شي حاجة. ها صافي انا غنحيدها دابا. ها نتوما البنات هذه هي الرفيسه، ها نتوما كتجي زوينة. شوف ها شحال كتجي رقيقه. دابا نبغي نقطعها عاوتاني غنشاركها معكم لان باقا ما ساليتش. ومن كنبغي نطيب كنطيب هكا على المقله مقلوبة باش كتاخذ حقها، كتجي مورقه ما كتجيش معجنه. المهم هانتوما شوفوا الورقة كيفاش جات، راه كتجي رقيقه وكتجي زوينة. دابا غادا نفتحها نديرها، وملي نبغي نقطعها ان شاء الله نقطعها معكم. نتوما البنات انا بديت كنقطع في الرفيسه، قطعتها كاملة بقى غير هاد شوية غنشاركو معكم. كترجعوا تحلوها وحده بوحده وعاد كتجمعوها بحال هكايا، حتى كتحلوها عاد كديروها فوق بعضياتهم وكتجمعوها بهاد الطريقة بحال هكا تقطيع. صافي كتقطعوها بحال هكا مثلث، ها وتوليو تقطعوها بحال هكا، تقطعوها مثلثة، طريف من هنا وطريف من هنا، وانتم غاديين بهاد الطريقة. ها هذه كتجي احسن من باليد، هي كتجي نفس التقطيعه ديال اليد، غير هي كتسربي يعني بواحد تسربك بواحد دغيا كتحيدي عليك كلشي. هذه بالنسبة اللي بوحدو ما عندوش اللي يعاونو كتقطعيها بهاد الطريقة هكا. صافي انا بقيت معاها حتى قطعت كلشي وصافي. ملي كتقطعوها هكا وكتساليو كتبقاو ديروا ليها صافي بهاد الطريقة بحال هكا حتى كتحلوا ديك الورقة ديالكم كاملة، كتحسوا بها ما بقاتش ملاقيه مع بعضياتها. ودابا غنسقيها ان شاء الله ونشاركها معكم. ها انتم المشاهدين هذه هي القصريه اللي تشاركت معكم ديال الرفيسه، قصريه بلديه عادية ما زوقتها حتى بشي حاجة. نتمنى تعجبكم ان شاء الله، واللي كتوحم تسمح لينا. المهم تشاركتها معكم كيف ما هي. بالصحة فطوركم وشكرا لكم بزاف.